السلام عليكم. كل واحد فينا احتاج في وقت من الأوقات إن هو ينقل ملفات من جهاز لجهاز، وبيبقى الموضوع صعب شوية لو الأجهزة مختلفة، يعني من موبايل للابتوب أو من أندرويد لأيفون. فضلت أدور لغاية لما لقيت برنامج مجاني بيحل المشكلة دي خالص، وتقدر تنقل منه أي فايلات من أي جهاز لأي جهاز، من أندرويد لأيفون أو لويندوز أو العكس. برنامج مميز وسهل جدا في الاستخدام، وينفع لو الجهازين مع بعض في نفس شبكة الواي فاي، أو لو الجهازين بعاد عن بعض بس كل واحد شايف نت. يلا بينا نشوفه سوا. موقع وبرنامج Send Anywhere. مع الموقع دوت مشاكل النقل انتهت للأبد. هنقدر نبعت الملفات بمنتهى السهولة من غير ما نسطب برامج ومن غير حتى ما نعمل لوجن بالأكونتات بتاعتنا. هنفتح المتصفح بتاعنا، نخش على الموقع هسيبه لكم في الوصف sendanywhere.com. نخش على ترانسفير نقل، هنلاقي هنا كلمة send. هنختار الفايل كده. خلاص اخترنا الفايل، بنعمل send. نجيب إعلان escape. ادانا الرقم ده الموبايل بتاعنا، فاتحين منه الابلكيشن. وممكن ما نفتحش الابلكيشن، ممكن نفتح الويب عادي، بس للسهوله يعني هنفتح الابلكيشن. ندوس على ريسيف ونيجي هنا ونكتب الكي اللي هو كاتبه لنا على الويندوز هنا، وندوس ريسيف. بس كده الفايل بيتنقل بمنتهى السهوله من اي مكان لاي مكان، من اي جهاز لاي جهاز. ممكن تفتح المتصفح على الجهاز اللابتوب، وممكن تفتح المتصفح التاني على لابتوب تاني او على اندرويد او على ايفون، وتعمل سند ريسيف فقط لا غير، من غير اكونتات ومن غير برامج. على اندرويد هنا احنا شغالين ببرنامج دلوقتي، بس انت ممكن تفتح فايرفوكس او تفتح اي متصفح وتخش على الموقع وتعمل نفس اللي احنا بنعمله دلوقتي. طب هنبعت بقى من البرنامج دوت. هنيجي عند سند، نختار من فوق هنا الفايلات اللي احنا عايزينها. في هنا الفيديو، يجيب لك الفيديو، الصور، الاوديو، الابليكيشن. نختار اي فايل ونعمل سند. اداك رقم، هنروح على الجهاز التاني في ريسيف، هنا ندوس الرقم، ندوس تحميل، اعلان، اسكيب. بس كده الفايل جه. وليه ابلكيشن لكل حاجه، يعني نخش على داونلود. ابلكيشن الاندرويد، الاي او اس، الايفون، ابلكيشن للويندوز، للماك، لللينكس. فممكن ننزل الابلكيشن ونسطبه. لو حابين نعمل اكونت نعمل ساين ان، ساين اب، ونجس الاكونت بيتعمل بمنتهى السهوله. وهننزل الابلكيشن من هنا. الابلكيشن اهو انا منزله ومسطبه، تصوير ما فيهوش حاجه، وبنلوج بالاكونت بتاعنا. تعالوا نشوف بقى لما نتعامل بالابلكيشن هي الموضوع اسهل ازاي. هنختار الفايل، ما استنيناش اعلانات. وهنا بص، ابعته للموبايل عشان انا لاجئ بموبايل بنفس الاكونت، اقول له ابعته للموبايل. خلاص كده بيتبعت. طب احنا دلوقتي عندنا فايل عايزين نبعته لاكتر من حد في نفس الوقت، مش عايزين نبعته لكل واحد لوحده. دي محتاجه ان احنا نبقى عاملين اكونت ولاجين بيه. نخش على ترانسفير، نختار الفايل، في حاجه هنا اسمها شير لينك، ندوس عليها. ادانا لينك، اللينك ده هنبعته لاي حد يقدر يعمل منه داونلود على طول. والليميت بتاعك 10 جيجا. لو هتعمل نقل عادي من جهاز لجهاز انليميتد، انقل براحتك. لو هتعمل لينك فالحد بتاعك 10 جيجا. عيبه ان النسخه الفري ما فيهاش اوبشن ان انت تحط باسورد على الملفات لو انت هتعمل لها لينك. عشان كده لو انت هتعمل لينك لاي ملفات، حطها في ملف مضغوط بباسورد عشان محدش يقدر يوصل لها. وشرح ازاي تعمل ملف مضغوط بباسورد هسيبهولك في الوصف تحت. خلي بالك، لو هتبعت ملفات كتير من جهاز لجهاز، او حتى هتنقلهم من مكان لمكان،
الأفضل إن أنت تضغطهم في فايل واحد وتبعته، ده هيبقى أسرع كتير أوي، هيوفر معاك أكتر من نص الوقت. ولو لأي سبب مش عايز تستخدم برنامج Send Anyway، هقول لك أنت ممكن تنقل الفايلات إزاي. ممكن تنقلها طبعا عن طريق التليجرام، وممكن تنقلها عن طريق الواتساب، وممكن تنقلها عن طريق جوجل درايف، ترفع الفايلات أو الفولدر بتاعك على جوجل درايف وتعمل له شير لينك وتبعت له اللينك فيعمل له داونلود من الجهاز التاني. وممكن تستخدم برنامج دروب بوكس، تحط عليه الفايلات أو الفولدر وتنزلها من على الجهاز التاني. البرامج دي كلها تنفع على أي اوبريتنج سيستم. كده يبقى خلصنا فيديو النهاردة، أتمنى تكونوا استفدتم. وما تنسوش الشير عشان أصحابكم تستفاد. لو في أي برنامج أو مشكلة عايزين نتكلم عنها اكتبوها لنا في التعليقات، وأشوفكم في الفيديوهات القادمة. مع السلامة.